خبر حزين لكل جمهور النادي الأهلي، بل بالعكس لكل جمهور الرياضة في مصر. وفاة مشجع محبوب للنادي الأهلي، مجنون للنادي الأهلي، صاحب يعني صفة خاصة بالنسبة للاعيبة النادي الأهلي ولاعيبة مصر كلها. كان قريب للاعيبة النادي الأهلي وقريب للاعيبة مصر كلها. وفاة أمح الدولي. وفاة أمح الدولي بعد ما كان تعبان من مدة بسيطة، لكن كان اتحسن، لكن قدر الله ما شاء فعل. الله يرحمك يا أمح. حزن كبير في النادي الأهلي، وأكيد النادي الأهلي هيعمل نعي للمشجع صاحب الهمم، ذو الهمم، اللي كان بيعشق الكيان من غير مصلحة ولا أي شيء. الله يرحمك يا أمح. دعواتكم بالرحمة لأمح، مستني تعليقاتكم بالرحمة في الشورت ده. الله يرحمك يا أمح، هتوحشنا كتير، لكن ما تغلاش على ربنا. السلام عليكم.